هدية ربانية معجزة حقاً، تعالج آلام المفاصل والثقلين وآلام العظام والخشونة. إنها هدية قيمة تعزز صحتك وتركز بشكل خاص على تقوية العظام. بالطبع نتحدث عن السمسم. إنها هدية ربانية رائعة منحها الله لنا للاستفادة منها في العديد من الجوانب، وليس فقط في تخفيف آلام المفاصل، بل أيضاً في تسهيل عملية فقدان الوزن بدلاً من زيادتها كما يعتقد الكثيرون. فيما يتعلق بالسمسم وزيت السمسم، فإن الحقائق المهمة تكمن في تصنيفهما الكيميائي كأحماض دهنية غير مشبعة. وعندما نتحدث عن الأحماض الدهنية، تبرز 4 حقائق رئيسية لنا، وتشمل الفوائد التالية: فعالية كمضاد للالتهابات والمضادات الأكسدة. ثالثاً، يعزز جهاز المناعة. رابعاً، يعمل كحارق للدهون. ونظراً للتصنيف الكيميائي والتركيبة الربانية للسمسم، فإنها بالفعل هبة ربانية. إنها تنتمي إلى مجموعة الأحماض الدهنية، وإذا كانت قادرة على حرق الدهون، فهذا يعني أنها مصدر صحي وفعال للتخلص من الوزن الزائد. بالإضافة إلى دورها كمضاد للالتهابات ومضاد للأكسدة ومحفز لجهاز المناعة، نصل إلى موضوع العظام. السمسم يمكن أن يكون مفيداً للعظام ويعمل كعلاج للالتهابات بسبب عدة أسباب. تحتاج العظام إلى الكالسيوم للقوة والصحة، والكالسيوم بدوره يحتاج إلى مغنيسيوم لامتصاصه بشكل صحيح. يحتاج الكالسيوم أيضاً إلى فيتامين كيتو للعمل بشكل فعال. ويحتوي السمسم على هذه العناصر الغذائية المهمة، مما يجعله مفيداً لصحة العظام وقدرته على معالجة الالتهابات. بالإضافة إلى فيتامين د، يعد الكالسيوم وفيتامين د جزءاً من نظام متكامل. لا يمكن أن يعمل الكالسيوم بشكل فعال بمفرده. سنتحدث الآن بشكل دقيق وعلمي حول الطريقة الصحيحة للاستفادة من زيت السمسم أو السمسم كعلاج رئيسي. يجب استخدامه في الفترة المسائية بدءاً من أذان المغرب وحتى 10 مساءً أو منتصف الليل وفقاً للتوقيت الطبي. هذه هي الفترة المسائية من الناحية الطبية. لذلك من المفضل استخدام الوصفة التي سنتحدث عنها في هذا الوقت. وهنا يطرح السؤال التالي في ذهنك: نتحدث هنا عن السمسم الأبيض كمادة أساسية، وإذا لم يتوفر فيمكن استخدام السمسم المحمص، ولكن لن يكون لدينا نفس الفائدة. يفضل دائما استخدام السمسم الأبيض كمادة أصلية، وباستخدام السمسم الأبيض يمكننا توزيعه خلال هذه الفترة. كمية السمسم هي 100 جرام، وهذه الكمية ليست صغيرة ولا كبيرة. إذا تم توزيعها خلال الفترة المسائية ستكون الأمور سهلة وغير معقدة. يجب أن تعلم أن كمية 100 جرام من السمسم تلبي حاجتنا الكاملة للكالسيوم، مما يضمن سلامتنا وصحتنا بإذن الله. هذه المعلومة مقدمة من الدكتور مازن عون السقا، استشاري التغذية العلاجية. بالنسبة لزيت السمسم، لديه فوائد عديدة للمفاصل، فهو يساهم في تقليل آلام والتهابات المفاصل، ويخفف من التشنجات في العضلات والأربطة، ويمكن أن يساعد في علاج خشونة الركبة. بالإضافة إلى ذلك، يحتوي زيت السمسم على فيتامينات ومعادن هامة تساهم في الوقاية من العديد من الأمراض. يمكن استخدام زيت السمسم لعلاج المفاصل عن طريق تدليك المنطقة المؤلمة. ينصح بتسخين كمية من زيت السمسم حتى يصبح دافئاً، ثم وضع كمية صغيرة منه على المنطقة المصابة والقيام بتدليكها بلطف. يجب أن يتم التدليك بحركات دائرية والضغط بلطف على المفاصل والركبة. ينصح بتكرار هذه العملية بشكل منتظم للتخفيف من آلام المفاصل وتورم الركبة والتهاباتها. بعد استخدام زيت السمسم، يشير استشاري التغذية العلاجية إلى طريقة هامة في هذا السياق. يمكن دهن زيت السمسم على المنطقة المصابة، ومن ثم وضع قطعة من الثلج فوق الركبة لبضع دقائق. يشير إلى أن الألم الأمامي في المفاصل مثل الركبة على سبيل المثال
يحتاج دائما إلى تطبيق شيء بارد مثل الثلج، في حين يفضل استخدام شيء دافئ وساخن للألم الخلفي الناجم عن العظام والمفاصل. ينصح استشاري التغذية العلاجية باستخدام زيت السمسم للتدليك على المنطقة المصابة، ومن ثم وضع قطعة من الثلج فوقها، وهذا يعزز فعالية زيت السمسم. في مكافحة التهابات المفاصل، ينصح باستخدام زيت السمسم عند وجود مشاكل في الصدر والتهابات الصدر. يمكن وضع زيت السمسم الدافئ على الصدر لتخفيف الأعراض. بالإضافة إلى ذلك، في حالة الإصابة بالكحة، يمكن مسح الصدر ومنطقة الرقبة بزيت السمسم. يحمل زيت السمسم فوائد عديدة كما تم ذكره سابقاً، ويمكن أن يساعد في نقل الكالسيوم بشكل فعال. لا يجب نسيان إضافة فيتامين كيتو لتعزيز عملية النقل، ويتوفر هذا الفيتامين في كبد الدجاج على سبيل المثال. تشير الدراسات إلى أن السمسم يحتوي على نسبة عالية من الألياف التي تعزز صحة الجهاز الهضمي وتحميه من الالتهابات والقرح. كما تحتوي بذور السمسم على نسبة عالية من الفيتامينات والمغذيات التي تدعم صحة الجهاز المناعي وتساعد في الوقاية من الأمراض والفيروسات. بالإضافة إلى ذلك، يلعب السمسم دوراً فعالاً في الحفاظ على صحة العظام والمفاصل والعضلات، ويساهم في الحفاظ على صحة القلب والأوعية الدموية وتقليل خطر الإصابة بالأزمات القلبية. كما ينظم مستوى ضغط الدم ويساعد في خفض ضغط الدم لدى الأشخاص المصابين بارتفاع ضغط الدم. لذلك ينصح مرضى الضغط بتضمين السمسم في نظامهم الغذائي. يمكن تناول السمسم في صورة بذور أو استخدام زيت السمسم في الوصفات. يعتبر السمسم أحد الوسائل الفعالة لعلاج الأنيميا، حيث يحتوي على كميات كبيرة من الفيتامينات والمغذيات التي تعزز صحة الجسم والجهاز المناعي وتساعد في علاج فقر الدم. ينصح أيضاً مرضى الغدة الدرقية بتناول بذور السمسم، نظراً لاحتوائها على نسبة عالية من الحديد والنحاس والزنك. بالإضافة إلى ذلك، يحتوي زيت السمسم على خصائص تعزز صحة ونضارة البشرة، حيث يساعد في التخلص من البقع الداكنة ويقلل من خطر التجاعيد والهالات السوداء، بفضل احتوائه على نسبة عالية من الفيتامينات الضرورية لصحة البشرة. بالإضافة إلى ذلك، يحتوي زيت السمسم على خصائص تعزز صحة الشعر وتزيد من كثافته ونعومته، ويعالج التهابات فروة الرأس نظراً لقدرته على مكافحة الجراثيم. السمسم هو كنز صحي يجب أن يتم تضمينه في نظامك الغذائي. نتمنى لكم جميعاً دوام الصحة والعافية. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو من قناة صحتك أفضل عن فوائد السمسم. نأمل أن يكون هذا الفيديو مفيداً لكم، ولا تترددوا في مشاركته مع أصدقائكم وعائلتكم. وشكراً على المشاهدة، ونتطلع إلى لقائكم في الفيديوهات القادمة.